معانا غسالة كمان برضو هوفر، موجودة عندي الهوفر اللي هي 8 كيلو، في منها السيلفر وفي 7 كيلو الاسود، وفي تورنيدو، وفي عندي مجفف لو حد عنده برضو محتاج مجفف لوحده اهو. ده تجفيف كامل، تجفيف 8 كيلو، ده تركي تحميل امامي، ده ماركة هوفر تركي، تجفيف مجفف بالمكثف، يعني مش محتاج وصلات او تكسير في الحيطة، فده ممتاز جدا برضو. دي غسالة تورنيدو برضو موجودة معايا اهي، تورنيدو العربي 6 كيلو، سعرها حلو قوي، يعني عاملة 16 ونص، موجودة اهي. تورنيدو 7 كيلو، 6 كيلو سوري 6 كيلو اسود، اهي موجودة معانا. وفي برضو غسالة هاير برضو مقاس كبيرة اهي، 10 ونص كيلو، موجودة اهي. في بيكو كمان موجودة، في منها السيلفر وفي منها الاسود. في توشيبا مراكو، شيبا ميدي